السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مفرش سهل وبسيط على شكل ورقة الشجر. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط فوق المتوسط السمك زي ما احنا شايفين، ده أكثر سمكا من المتوسط السمك يا بنات. تمام. هستخدم معاه إبرة رقم 3.5 أو 3.75 ملم، وممكن كمان بنستخدم فيه لغاية إبرة رقم 4. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة بسيطة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وارجع تاني للخلف وابتدي ألف إيدي الناحية التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها والف إيدي واحدة واحدة خرج الخيط من على إيدي. بتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط اللي هو غير متصل بالشلة بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي امسكه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. في البداية ببتدي اشتغل 8 سلسلة. طبعا قبل ما اشتغل لازم اقفل الدائرة السحرية، وبما اننا هنبتدي بمجموعة سلاسل فالسلسلة الاولى اللي احنا هتكون معانا من العدد ال8 هعتبرها هي برضك اللي بتقفلي الدائرة السحرية. يعني بمعنى يا رندا انك بتبتدي تلف الخيط وتخرجي من الحلقة اللي عندك على الإبرة بسلسلة كده، احنا قفلنا الدائرة السحرية. وابتدي كمان ارتفع فوقيها 7 سلسلة بحيث يكون معايا العدد 8. كده 2 3 4 5 6 7 كده 1 2 3 4 5 6 7 و8 غرزة سلسلة. اول 3 منهم هعتبرهم عمود بلفة واحدة، وبعد كده الخمس سلاسل اللي بعديهم بيكونوا مسافة ما بين العمود الاول والاعمدة اللي هتيجي بعد كده. بعد كده هبتدي اشتغل داخل الدائرة السحرية 6 عمود بس ب2 لفة. العمود بلفة بمعنى انك تلف الخيط على الابرة مرة واحدة، اما العمود ب2 لفة بنلف 1 2 لفة. اصبح معاكي الحلقة الاساسية واللفتين اللي لفيناهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي ادخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين 1 2، اتبقى معايا 3 حلقات. هرجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2. هرجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. كده خلص معايا اول عمود ب2 لفة. بكمل كده 2 3 4 5 وكمان رقم 6. يبقى احنا كده اشتغلنا 8 سلسلة و6 عمود ب2 لفة زي ما احنا شايفين. بعد كده هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4. زي ما اشتغلت جهة اليمين هشتغل جهة اليسار. هشتغل 1 2 3 4 5 6 عمود ب2 لفة وارجع اشتغل 5 سلسلة. هكمل 6 عمود ب2 لفة وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بعد ما اخدنا ال4 سلسلة اشتغلت 1 2 3 4 5 6. بعد كده هشتغل 5 سلسلة بسم الله، 1 2 3 4 5. وهنروح بقى للسلسلة، بس قبل ما نروح للسلسلة نقفل رقم 3. ببتدي اشد خيط البداية، بقفل زي ما احنا شايفين عندي الدائرة ايه اللي في المنتصف سنتر او مركز الدائرة. هبتدي اعد بقى من السلاسل اللي احنا اشتغلناهم في البداية وبعدلها كويس عشان اشوف العدد معايا صحيح. 1 2 3 4 5. كده عندي دي 1 2 رقم 3. ببتدي اخد الحلقة الامامية وبعد كده انزلها من تحت واخلي الحلقتين التانيين هما اللي عندي على الابرة. خيط البداية بضيفه معايا بردك هبتدي اشتغل عليه عشان ايه اخفيه معايا. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بغرزة منزلقة. كده بيكون السطر الاول وشكل الورقة بتاعتنا، وهو طبعا حجم صغير. بعد كده بنبتدي نكبر مرحلة مع مرحلة لغاية ما توصلي لحجم ورقة الشجر اللي انت حباه. تقدري تكبري المفرش لاي حجم انت حباه بنفس الطريقة اللي احنا بنشتغل بيها دي مع بعض دلوقتي. السطر اللي جاي كله بيكون بغرزة العمود بلفة، وكل السطور اللي جاية كمان بيكون بغرزة العمود بلفة.
اذا حابه ان مساحه السطر بتاعتك تكون اكبر ومساحه المفرش تكون اكبر، استخدمي غرزه العمود ب2 لفه او غرزه العمود ب3 لفه زي ما انت حابه. بما اننا بنشتغل بعمود بلفه واحده، بعد كده هبتدي اشتغل 1 2 3 سلسله. طبعا هنا برضك ال3 سلاسل الاولانيين دول كنا بنعتبرهم عمود بلفه واحده. خلاص، فوق ال5 سلسله دول هبتدي اشتغل 10 عمود بلفه واحده. ازاي بنشتغل العمود بلفه واحده؟ زي ما قلنا مع بعض، معناه انك بيكون معاكي على الابره حلقه وبتلفي الخيط على الابره مره واحده بس. انزلي من تحت السلاسل ال5، اسحب الخيط واخرج معايا كده 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، هسحب الخيط واخرج منهم كده 1 2 3 4 5. طبعا خيطك اللي هو خيط البداية بيكون معايا في الخلف. 6 7 8 9 10. يبقى 10 عمود بعد 3 سلاسل البداية، واشتغلناهم فين يا رندا؟ اشتغلناهم فوق ال5 سلسلة. هنا يا بني 1 2 3 4 5 6، فوقيهم 6 بالظبط بس عمود بلفة واحدة. بنشتغل فين؟ بنشتغل في الفراغ الصغير ده اللي بيكون تحت ايه الضلعين، اللي هو حرف الفي الامامي والخلفي. كده 1 2 3 4 5، واخر عمود عندي يبقى رقم 6. فوق ال4 سلاسل ببتدي اشتغل 4 عمود بلفة ثم 4 سلسلة، وبعد كده 4 عمود بلفة في نفس الفراغ. كده 1 2 3 4، وبعدين 1 2 3 4، وبعد كده تاني في نفس الفراغ 4 عمود. 1 2 3 4، هيقابلني ال6 عمود، بشتغل 1 2 3 4 5 6، وارجع هنا فوق ال5 سلسلة اشتغل 10 عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين. بمعنى ان نفس اللي انا هشتغله معاكم جهة اليمين من اول ما ببتدي السطر هو اللي بتكرروه جهة اليسار. طبعا بنبتدي نكرر من اول هنا، انا هنا طبعا كملت معاكم الزاوية، لكن انتوا بتبتدوا طبعا العدد في جهة اليسار من اول المجموعة دي. هنا فاضل لي 6 عمود و10 عمود هكملهم وارجع لكم، وكله بيكون عمود بلفة واحدة. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين، وكده انا جبت معايا ماركر. محتاجين الماركر في ايه يا رندا؟ هنشوف دلوقتي. في منطقة هتكون عندي فيها تزايد، اللي هي المنطقة اللي فيها 10 عمود من هنا و10 عمود من هنا، تمام يا بنات؟ اما المنطقة اللي بتكون هنا دي ورقة الشجر من تحت مش بيكون فيها تزايد. بمعنى ان انا بس هسحب الخيط كده شوية هنا. طبعا ال3 سلاسل ماليش علاقة بيهم، ابتدي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. رقم 10 هبتدي اضيف فيه الماركر، ومن هنا طبعا العمود اللي بيكون بعد العمود رقم 6 اول واحد في المكان هنا ببتدي اضيف فيه بردك الماركر، بس عشان ابتدي احدد الاماكن بتاعتي علشان ما تتلخبطوش معايا. لكن لو مش حابه انتي بتعدي ومفيش اي مشكله. في ثالث سلسله ارتفاع بنبتدي نقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده. كده بيكون خلاص السطر رقم 2 خلص معايا. السطر اللي جاي وكل السطور لغايه ما توصلي لحجم ورقه الشجر اللي انت حباها، بنبتدي بطريقه التزايد اللي هي طبعا الخاصه بالدائره. يعني ان انا ببتدي في السطر الاول ببتدي اشتغل، طبعا احنا بنتجاهل تماما اللي هو طريقه التزايد في الدائره. السطر رقم 1 اللي احنا بنشتغل فيه تزايد في كل الغرز، لا انا مش هشتغل السطر دوت، لاني هبتدي اشتغل من تاني سطر يعتبر فيه قاعده التزايد في الدائره، اللي هي بتكون ايه يا رندا؟ بتكون انك بتشتغلي في اول غرزه مرتين، يعني 2 عمود، بعد كده عمود عمودين عمود عمودين عمود لغايه ما بخلص ايه ال10 عمود بلفه دول. السطر اللي بعده بيكون عمود عمود عمودين، السطر اللي بعده بيكون عمود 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 يعني 3 عمود، بعد كده عمودين، السطر اللي بعده 4 عمود، بعد كده التزايد يعني عمودين، السطر اللي بعده 5 عمود عمودين،
السطر اللي بعده 6 عمود، عمودين، 7 عمود، عمودين، وهكذا لغايه ما توصلي طبعا للحجم اللي انت محتاجاه. مكان الثلاث سلاسل هو دايما موجود عندي فيه 3 سلاسل، 1 2 3، بمعنى ان اول واحد في العشرة هيكون فيه تزايد، انكريس تزايد، انا بشتغل فيه مرتين، 2 عمود بلفه في نفس الفراغ، 1 كمان مره، 2 الفراغ اللي بعده عمود واحد بس 1 دبل كروشيه، الفراغ اللي بعده انكريس تزايد يعني 2 دبل كروشيه، 2 عمود بلفه في نفس الفراغ، 1 كمان مره، 2 وهكذا، عمود وعمودين في نفس الفراغ، 1 كمان مره، 2 ثم عمود وعمودين، عمود، 1 2 اخر عمود بيقابلني بيكون فيه عمود واحد بس بشتغله وبرجع الماركر بتاعي تاني، علشان دايما تكوني عارفة ان المكان ده هو اللي دايما ايه بنشغل فيه التزايد بتاعنا. هبتدي هنا بقى انا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 عمود بلفة بشتغل فوقيهم 10 زيهم بالظبط. الجزء طبعا اللي هيكون من هنا من اسفل اللي هو التحتاني دوت ما فيهوش اي مشكلة خالص معاكم. كده احنا اشتغلنا 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10. كده يا بنات وصلنا زي ما احنا شايفين للأربع سلاسل. دايما في الأربع سلاسل 1 2 3 4 4 عمود 4 سلسلة 4 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3 4 1 2 3 4 14 كمان 4 عمود، 1 2 3 4. ارجع تاني هشتغل 10 عمود، وهنا بقى هبتدي اشتغل ايه يا بنات؟ لما بوصل هنا بشتغل عمود واحد وبعد كده عمودين، عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين، اخر واحد طبعا عندي بيكون فيه ايه هنا طبعا هنعد. بصوا ده كده عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين، اخر حاجة عندي بتكون فيها عمودين. هكمل بقى لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة اللي قلناها مع بعض وارجع لكم نبتدي السطر الجديد تاني مع بعض. حبيت ارجع لكم مكان التزايد في بداية طبعا الماركر. اول عمود بشتغل فوقيه عمود واحد بس عشان خاطر ما تتلخبطوش في الجزئية دي، انا لسه في بداية المفرش مش عايزة حد يتلخبط في اي خطوة. خلصتي العمود الاول ضيفي الماركر تاني عشان تبقي عارفة مكان البداية عندك في الجزئية دي. تمام. هنا انكريس تزايد يعني عمودين، 1 2 في نفس الفراغ وارجع عمود وبعد كده انكريس عمود 2 في نفس الفراغ وهكذا، عمود عمودين، عمود عمودين، عمود، اخر فراغ عندي فيه عمودين، 1 2. بعد كده بروح اقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع، 1 2 تالت سلسلة بقفل فوقيها بغرزة منزلقة بارتفاع 1 2 3 سلسلة. بعد طبعا مفرشي
بصوا يا بنات، خلاص ابتدى المفرش ياخد شكل ورقة الشجر، وشكل المفرش كمان طابع جميل جدا ومميز ورقيق جدا. هفك شوية من الخيط وارجع لكم تاني. بنبتدي بعد الثلاث سلاسل هشتغل عمود واحد بس، والفراغ اللي جاي بيكون عمودين. انكريس واحد، كمان مرة في نفس الفراغ كده اتنين زي ما احنا شايفين. التزايد المرة دي هيكون عمود عمود عمودين، عمود عمود عمودين، عمود عمود عمودين. يبقى كده عمود واحد، وبعده كمان عمود. هنا انكريس تزايد يعني اتنين في نفس الفراغ، واحد كمان مرة اتنين، وبكرر عمود، واللي بعده عمود، واللي بعده عمودين انكريس واحد اتنين في نفس الفراغ، وهكذا واحد واحد اتنين انكريس واحد اتنين، وكرر عمود عمود وعمودين، واحد اتنين، وهنا ده بيكون عمود واحد بس. ببتدي هنا بقى على الأعمدة كلها، ببتدي اشتغل أعمدة، وبوصل في الزاوية بشتغل 4 عمود 4 سلسلة 4 عمود بلفة. طيب يا رندا، الجهة التانية لما ببتدي هنا بقى التزايد، أول فراغ عندي بشتغل فيه عمودين، وبعد كده عمود عمود، عمودين عمود عمود، عمودين عمود عمود، لغاية ما بوصل لنهاية الجزئية دي. طيب السطر اللي بعده برتفع 3 سلاسل، وبعد كده بشتغل 2 عمود، وبعد كده بعمل التزايد بتاعي. يعني بعد كده بشتغل 3 عمود تزايد 3 عمود تزايد 3 عمود تزايد لغاية ما بوصل لمكان الماركر. بعد كده بشتغل في المكان اللي هو فيه أعمدة بس، أعمدة بس، مكان الأربع سلاسل، يعني فوق كل عمود عمود بما فيهم الأعمدة اللي كانت عندي في الزاوية اللي تحت. فوق الأربع سلاسل الزاوية بتاعتي بشتغل 4 عمود 4 سلسلة 4 عمود بلفة في نفس الفراغ. أرجع أشتغل أعمدة على كل أعمدة لغاية ما بوصل لمكان الماركر بتاعي. اول عمود من الماركر دايما في السطور اللي جايه كلها هيكون عندي فيه تزايد، بمعنى ان انا اول عمود بيقابلني بشتغل فوقيه عمودين، وبعد كده ببتدي اعد بقى عدد الاعمده بتاعتي. يعني مثلا السطر اللي جاي هيكون 3 عمود، هنا بيكون عمودين تزايد عمودين تزايد. فوق السطر اللي جاي هيكون 3 عمود تزايد 3 عمود تزايد، اللي بعده هيكون 4 عمود تزايد سواء هنا او هنا، اللي بعده هيكون 5 عمود تزايد، اللي بعده 6 عمود تزايد، اللي بعده 7 عمود تزايد. هخلص لغايه ما اوصل للسطر اللي هيكون فيه عندي 7 عمود تزايد، وارجع لكم نكمل مع بعض. لكن انتوا حابين طبعا تزودوا القطعة او المفرش بتاعكم اكتر من كده، والسطر اللي بعده يكون 8 عمود، بعد كده التزايد، بعد كده 9 عمود، وبعد كده التزايد، اللي بعده هيكون 10 عمود، وبعد كده التزايد. اشتغلي لغاية بقى العدد اللي انت حباه لحجم المفرش اللي انت حباه. المفرش ممكن نعمل منه مفرش لترابيزة، ممكن تعملي منه سجادة للأرض، ممكن تعملي منه قاعدة للأكواب لو استخدمتي خيوط رفيعة جدا، فهتكون حلوة جدا. الفكرة جميلة جدا ومميزة. أكمل السطر دوت وهكمل لغاية ما أوصل للسطر رقم 9، بيكون معايا في تزايد عندي 7 عمود تزايد، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده احنا في السطر رقم 9. احنا عندنا هنا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. احنا اخر حاجة اشتغلناها مع بعض قبل ما نقفل السطر بتاعنا، وطبعا زي ما احنا شايفين الجزء ده بس هو اللي فوق هو اللي بيكون عندي في التزايد زي ما احنا شايفين. طيب ابتدينا احنا مع بعض، سيبنا بعض في السطر اللي كان بيكون عندي فيه تزايد. كان السطر رقم كام؟ 1 2 3 رقم 4. كنت بشتغل معاكم هنا، طبعا كانت البداية معايا 3 سلسلة، وبعد كده اشتغلت عمود، بمعنى ان هما بيكونوا عمودين وتزايد، 1 2 عمود بعد كده التزايد، 1 2 عمود بعد كده التزايد. السطر اللي بعده بشتغل 3 سلاسل، بشتغل بعد منهم 1 2 عمود، وبعد كده انكريس تزايد. طيب عايزين نشوف حاجة، او هي قاعدة ثابتة جدا وسهلة جدا، سهل عليك الشغل. دايما التزايد في السطر اللي بعد اللي انت بتشتغليه بيكون في الغرزة الاخيرة من العمودين اللي بتشتغليهم من تحت. بصوا هتبصوا تلاقوا هنا ان التزايد عندي كان في الغرزة الاخيرة دي. لو طلعنا فوق هنبص نلاقي بردك اهو العمودين دول في العمود ده.
هنلاقي التزايد العمودين دول في اخر عمود من التزايد، العمودين اللي بعديهم في اخر عمود من التزايد. فدايما لما بتيجي تشتغلي بتشتغلي في اخر عمود انت اشتغلتي فيه التزايد، بدون ما تحسبي بقى باعداد وتلخبطي نفسك. تمام. فاحنا السطر دوت كان 1 2 3 عمود تزايد، 1 2 3 تزايد، وهكذا. السطر اللي بعده كان 3 سلسلة، 1 2 3 يعني 4 عمود تزايد، 4 عمود تزايد، وهكذا. 1 2 3 4 انكريس. اللي بعده بيكون 5 عمود تزايد كده، 1 2 3 4 5 انكريس تزايد، 1 2 3 4 5 تزايد. اللي بعده 1 2 3 4 5 6 وانكريس تزايد، وهكذا. اللي بعده بيكون طبعا 3 سلاسل ارتفاع بعتبرهم عمود كده، 1 2 3 4 5 6 7 انكريس تزايد، اللي هي بتكون في اخر غرزة تزايد. علشان برضك ما تتلخبطوش، اخر جزئية عندي هنا فيها تزايد بشتغل تزايد، والعمود الاخير من المجموعة دي بيكون عمود واحد بس. تمام. طيب المجموعة اللي في الاتجاه ده زي ما قلنا مع بعض، اول عمود دايما من تحت، من اول ما سيبنا بعض تحت هنا لغاية ما وصلت لاخر سطر بشتغله، اول عمود من الاتنين دول هو اللي بشتغل فيه التزايد، انكريس تزايد في اول عمود. وبعد كده ببتدي اعد بقى عدد الاعمدة بتاعتي. تمام يا بنات. نبتدي السطر ده نشتغل بغرزة الصدفة، وانتوا زي ما قلت معاكم قبل كده ان احنا نقدر نشتغل عدد السطور اللي احنا حابينه. طيب احنا هنا اخر حاجة اشتغلتها كانت ايه؟ 1 2 3 4 5 6 7 انكريس تزايد. طيب اللي بعده هيكون هنشتغل فين بقى؟ هشتغل هنا التزايد، بمعنى اني بعد 1 2 3 4 5 6 7 8، وهنا اللي هيكون فيه انكريز من فوق تزايد. اللي بعده هيكون عندي 9 عمود تزايد، بعده 10 عمود تزايد، بعده 11 عمود تزايد، وهكذا. اشتغل لغاية ما توصلي لحجم الورقة اللي انت حباه. بنقفل بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع، وفي نفس الفراغ اللي انا بقفل فيه اللي هو يعتبر الفراغ الاول بالنسبة لي، هبتدي ارتفع 1 2 3 وابتدي اكون اول صدفة عندي، وده اول عمود منها. الصدفة بتاعتي بتكون عبارة عن عمودين سلسلتين، عمودين في نفس الفراغ، كمان عمود في نفس الفراغ، وهاخد 1 2 سلسلة، هلف الخيط على الابرة كمان مرة في نفس الفراغ، عمودين، 1 كمان مرة 2. انا اصبح كده ابتديت اكون السطور بقى اللي فيها الصدفات، ونشتغل سطور بشكل الصدفات بتكون شكلها حلو قوي. طيب من فوق ما باخدش اي سلاسل، بس من تحت بعد ايه؟ 1 2 3 4 بسيبهم، وابتدي في رقم 5 هلف الخيط على الابرة، بعد 1 2 3 4، وفي رقم 5 ببتدي تاني اكون عمودين سلسلتين، عمودين، 1 2 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ، 1 2. لف الخيط على الابرة لانك هتروحي تشتغلي عمود بلفة، هعد 1 2 3 4 بسيبهم، ورقم 5 ببتدي تاني اكون 1 2 1 2 سلسلة، كمان مرة 2 عمود بلفة، 1 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل اني ابتدي اعد 1 2 3 4 اسيبهم، وفي رقم 5 بشتغل عمودين سلسلتين، عمودين، وبفضل اشتغل بنفس الطريقة دي لغاية فين بقى؟ انا مش لغاية بس الماركر، لا، لغاية ما اوصل للسلاسل اللي هي بتكون عندي في الزاوية. هفضل اشتغل بالشكل ده كده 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 لغاية ما اوصل لثلاث سلاسل، 4 سلاسل عفوا، الزاوية. كده خلاص احنا ابتدينا نوصل لمكان الزاوية اهو زي ما احنا شايفين. كنت بشتغل بنفس الطريقة اللي اتفقنا بيها مع بعض. هبتدي الف الخيط على الابرة، بعد 1 2 3 4، في رقم 5 هبتدي ادخل 1 2 1 2، كمان مرة 1 2. هنا بردك بسيب الأربعة غرزة عمود بلفة دول، وبروح بقى هنا عندي في الزاوية، هنا مش هشتغل 4 عمود سلسلتين، عارفة 4 عمود 4 سلسلة 4 عمود، لا، هنشتغل 3 عمود، 1 2 3، وهاخد 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس، عفوا 3 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3. نرجع تاني الف الخيط على الابرة، بعد 1 2 3 4، رقم 5 بروح اشتغل
عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 1 2 سلسلة، كمان مرة 1 2 عمود، وارجع تاني الف الخيط على الابرة 1 2 3 4، بسيبهم وفي رقم 5 ابتدي اشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر هنبتدي نقفل بمنزلقة فوق 3 سلسلة ارتفاع من العمود الاول. السطر اللي جاي والسطر اللي بعده بيكون تكرار لنفس اللي احنا بنشتغله ده، بس طبعا مش هنبتدي نعد اعمدة من تحت نسيبها، لاني هبتدي اشتغل بس داخل السلسلتين اللي بيكونوا موجودين عندي داخل الصدفات. لكن ايه اللي هيزيد معانا او ايه اللي هيختلف معانا، ان بدل ما كنت بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، لا اشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود، او 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، زي ما تحبوا، مفيش مشكلة يعني من السلسلة الزيادة دي اذا زودناها او نقصناها. هنا طبعا بسيب الاعمدة الباقية، 1 2 3 سلسلة ارتفاع عندي، ببتدي في ثالث سلسلة ارتفاع اقفل بغرزة منزلقة، وبما اني مش هشتغل فوق الاعمدة فبالتالي بمشي فوق العمود التاني بمنزلقة سليب ستيتش، وامشي كمان لغاية السلسلتين بمنزلقة سليب ستيتش، بحيث ان انا كل شغل بيكون داخل الصدفات يا بنات علشان يدينا شكل الصدفات. برتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة واعتبرهم اول عمود، هنشتغل كمان 2 كده تاني عمود، تالت عمود بلفة، بقى انا عندي كده 1 2 3 1 2 سلسلة. انا بكتفي بسلسلتين بس يا بنات، لكن انتوا ممكن تخلوهم 3 مفيش مشكلة، لكن في السطر اللي جاي مش هنزود ال3 سلاسل دول، يعني هتفضلي برضك ثابتة عليهم 3 سلاسل. وبعد كده 1 2 3، بس الافضل زي ما احنا شايفين هما بيكونوا بس سلسلتين. هلف الخيط على الابرة وبروح للسلسلتين اللي بعديهم وبكرر 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة كده، 1 2 3 1 2 سلسلة، وكمان مرة 1 2 3. بلف الخيط على الابرة، بروح مباشرة لسلسلتين اشتغل، وهفضل اشتغل على سلسلتين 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 لما اوصل بقى هنا ل3 سلاسل الزاوية. هبتدي تاني اشتغل 4، ده 3 عمود هشتغل 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، تمام، وارجع اشتغل 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود لغاية ما اوصل لنهاية السطر. السطر اللي بعده ببتدي بقى ايه، اشتغل 4 عمود 2 سلسلة 4 عمود، او 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، وفي المكان هنا برضك بيكون 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، تمام. نرجع في السطر اللي بعده، هرجع لكم تاني ونبتدي نشتغل مع بعض اخر سطر اللي بيكون عندي طبعا في الاطار الاخير. اكمل السطر اللي احنا بنشتغله مع بعض ده اللي هو 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود، وزي ما قلنا مع بعض برجع تاني واكرر في مكان الزاوية بيكون 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود بلفة فوق السلسلتين اللي احنا ايه 3 سلاسل عفوا اللي احنا اشتغلناهم في الزاوية. يبقى السطر اللي احنا هنشتغله ده هنا هيكون فيه 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود، والسطر اللي بعده كمان هيكون 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود. اما السطر اللي بعده بيكون بالنسبة للأعمدة في الصدفات انا عندي هنا 3 فوق بيكون 4 عمود، يعني على كل السطر بيكون عندي 4 عمود 3 سلسلة 4 عمود بلفة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين مفرشنا بالرغم ان انا عليت الكاميرا شوية الا ان المفرش زي ما احنا شايفين مساحته كبيرة ما شاء الله، جميل جدا ومميز وشكله حلو قوي قوي قوي. انا شخصيا بحب الموديل ده جدا. السطر الاخير بيكون سهل جدا ما فيهوش اي صعوبه. بردك زي ما قلت لكم نقدر نعمل تزايد في السطور الاولى اللي هي طبعا بغرزه العمود بلفه زي ما احنا حابين، بردك في المرحله اللي هي فيها الصدفه تقدروا تشتغلوا بردك بالتزايد زي ما انتوا حابين، تعملوا عدد السطور اللي انتوا عاوزين. طيب يا رندا، بالنسبه طبعا للتزايد احنا عارفين ان احنا بالنسبه للعدد التزايد بتاعي بيكون انك بتزودي عمود زياده في المجموعه دي وعمود زياده في المجموعه دي. يعني انا اخر سطر كنت بشتغل ب4 عمود 3 سلسله 4 عمود، السطر اللي بعده لو انت هتكملي تاني هتشتغلي 5 عمود ممكن نقول 4 سلسله 5 عمود، وبعد كده السطر اللي بعده 6 عمود 4 سلسله 6 عمود، السطر اللي بعده 7 عمود 4 سلسله 7 عمود، نرجع السطر اللي بعده 8 عمود، تبتدي تزودي السلاسل بقى، يعني ممكن نخليهم 5 سلسله كل 3 سطور، خلي السلاسل اللي في المنتصف زودي فيهم سلسله، تمام. نبتدي بقى نشغل الاطار الاخير او السطر الاخير من مفرشنا النهارده او ورقه الشجر بتاعتنا النهارده. بنقفل بمنزلقه فوق اول عمود
وهبتدي كمان امشي على كل الاعمدة اللي تقابلني بمنزلقة كده. تاني عمود منزلقة، تالت عمود منزلقة، رابع عمود منزلقة، وهمشي كمان لغاية السلاسل بمنزلقة. فوق السلاسل على كل المجموعات اللي بتقابلني او السلاسل اللي بتقابلني بشتغل 8 عمود بلف. 1 2 3 سلسلة وهعتبرهم اول عمود كده. 2 3 4 5 6 7 8. السطر ده ممكن نغير اللون فيه، تشتغليه باللون الذهبي، تشتغليه باللون الاسود، باللون الابيض، بدرجة غامقة من اللون اللي انت بتشتغلي بيه. ممكن كمان نشتغله بنفس اللون، والسطر يعني نعمل سطر بعد منه نشتغله بغرز الحشو باللون الذهبي، بيكون بردك شكله حلو جدا وجميل. 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا بقى انا مش هروح اشتغل على طول في السلاسل، لا، شايفين المكان اللي هو ما بين الصدفة والصدفة، المكان اللي في المنتصف ده، يعني بسيب الاربعة عمود دول وفي المنتصف هنا هنزل هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. ارجع الف الخيط وهروح فوق السلاسل اشتغل 8 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. ونروح فين؟ هروح للمكان اللي في المنتصف هنا اللي ما بين كل صدفة وصدفة، انزل اشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بيكون طبعا الشكل اللي هو فوق الصدفات بيكون القمة اللي هي الدائرية دي او نصف الدائرية دي. احنا هنا طبعا ده بداية السطر. في نهاية السطر بعد ما بخلص هنا غرزة حشو بروح اقفل هنا بغرزة منزلقة. هبتدي اروح لهنا اشتغل 8 غرزة عمود واقفل هنا بحشو، 8 عمود حشو، 8 عمود حشو، وهكذا لغاية ما بوصل لمكان هنا. طبعا بعمل غرزة حشو في المنتصف هنا في مكان اللي هي طبعا الزاوية عندي اللي في المنتصف هنا بشتغل هنا 10 عمود مش 8. تمام؟ يعني دايما المكان اللي هنا بيكون فيه عدد مختلف شوية عن الاماكن اللي احنا بنشتغلها كلها. هنا يكون 10 عمود بلفة وبعد كده حشو 8 عمود حشو 8 عمود حشو، وهكذا لغاية ما اوصل لنهاية السطر. ارجع لكم نقفل مع بعض ونبتدي نعمل ورقة اللي هي طبعا الجذر بتاع او الجذع بتاع ورقة الشجر بتاعتنا. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين ده الشكل النهائي لمفرشنا النهارده. وقد ايه بصوا الحجم كبير وجميل ومميز، وشكل ورقة الشجر في منتهى الجمال والروعة والشياكة. حجم الخيط يعني سمك الخيط وحجم الابرة بيتحكم في حجم المفرش، سواء هتعمليه سجادة للارض او هتعمليه مفرش للترابيزة. كل ما انت بتزودي سمك الخيط كل ما حجم المفرش زاد معاكي بنفس الاعداد اللي احنا شغلينها بدون حتى ما تزودي فيه عدد السطور. اخر حاجة ببتدي اعملها معاكم وهي بتكون الجذور او الجذع بتاع الورقة. بنقفل هنا بغرزة منزلقة. انا محتاجة اكون في المنتصف هنا بالظبط، وممكن نكون في نفس المكان اللي احنا واقفين عنده، مفيش اي مشكلة. نبتدي نعمل ايه الجذع بتاعنا. تعالوا بس نمشي ايه. 1 2 وهبتدي ارتفع 13 غرزة سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هنسيب من ال13 1 2 3 4 واروح اشتغل في رقم 5 عمود ب2 لفة. بقى كده 1 2 3. وابتدي كل السلاسل اللي هتقابلني اشتغل فيها عمود بلفة واحدة كده. 1 2 3 4 5 ورقم 6. زي ما احنا شايفين بتكون طبعا الورقة مائلة كده شوية. هنمشي بنسيب ادي 1 2 عمود، بروح لرقم 3 اسحب الخيط واخرج منها
ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة زي ما احنا شايفين. حابين تكبروا الورقة شوية ممكن تشتغلي 18 غرزة سلسلة، تسيبي منهم 4 وتشتغلي في رقم 5 زي ما احنا شفنا. هنشتغل 3 عمود ب2 لفة او 4 عمود ب2 لفة، واكمل بقية الغرز بتاعتي بالعمود بلفة واحدة. ممكن تشتغلي لغاية 20 سلسلة، وزي ما احنا قلنا مع بعض تشتغلي اول 4 غرز بغرزة العمود ب2 لفة، وبقية الغرز بغرزة العمود بلفة واحدة. هبتدي بقى اسحب الخيط، وزي ما احنا شايفين البقرة مش باقي منها حاجة بقى، يعني غير حاجة بسيطة جدا. وبيكون ده طبعا الشكل من فوق. انا مش محتاجة ان انا ازود طبعا اكتر من كده. الورق الجذع ده او الجذور دي انا مش عارفة ده بيسموه ايه بالظبط. بالنسبة للزراعة ممكن نمشي بمنزلقة لغاية ما نوصل للورقة اللي بعدها، ونبتدي نشتغل بنفس الطريقة او في نفس المكان اللي احنا اشتغلناه مع بعض. بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتي النهاردة او نهاية مفرشي النهاردة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم. لو عندكم اي استفسارات في المفرش او في اي وحدة تانية اشتغلناها مع بعض اكتبولي، وانا على راسي من فوق من عينيا الاتنين ان انا ارد عليكم. بكون سعيدة جدا بكل اسئلتكم، وبكون سعيدة جدا كمان لما بلبي طلب حد فيكم او برد على اسئلتكم كلها. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.